بكيت حتى انتهت الدموع، صليت حتى ذابت الشموع، ركعت حتى ملني الركوع، سألت عن محمد فيك وعن يسوع. يا قدس، يا مدينة تفوه أنبياء، يا أقصر الدروب بين الأرض والسماء. يا قدس، يا منارة الشرائع، يا طفلة جميلة محروقة الأصابع، حزينة عيناك يا مدينة البتول، يا واحة ظليلة مر بها الرسول، حزينة حجارة الشوارع، حزينة مآذن الجوامع. يا قدس، يا جميلة تلتف بالسواد، من يقرع الأجراس في كنيسة القيامة سبيحة النلاحات، من يحمل الألعاب للأولاد في ليلة الميلاد. غدا سيزهر الليمون، وتفرح السنابل الخضراء والزيتون، وتضحك العيون، وترجع الحمائم المهاجرة إلى السقوف الطاهرة، ويرجع الأطفال يلعبون، ويلتقي الآباء والبنون على رباك الزاهرة. يا بلدي، يا بلد السلام والزيتون، يا بلدي، يا بلد السلام والزيتون.